هجموا علينا للدار، ضربوا علينا في الدار، هرسوا لنا البيبان. ما هدرنا معاهم، قلنا نحنا ما خلينا عليكم حتى شي حاجه. شبر هو وقبط ضربنا في الباب وزبل فينا، هرسنا البيبان، ما خلاش فينا. والهداير اللي ما يسواوش يسمعنا. بزاف ديالنا. كانوا باربعة بهن. وجا ديك الساعه، علاش هذا مخزن هذا يجي يتحقر علينا؟ هيدا ما خصوش يتحقر علينا. جا تما ديك الساعة يتحقر علينا، حنا ما عندناش يتحقر علينا. هنا ساكن، عندك الدار ديالك؟ ساكنه، انا عندي الدار ديالي. هذا الاستاذ ضغطي عملنا الرخصة ودابا جاو هرسوه هنا. عطاها الرخصه؟ هنا هو بقى عندنا النمرة الرخصه، المخزن نعطينا خلص عنا كل شيء، النمرة الرخصة عندها في يده. باقي ما شبرناش النمرات كنا. بالحق عندنا الرخصة دافعينها. بالحق ما يجيش يضرب علينا حنايا، ما يجيش يضرب علينا في الدار ديالنا. جا لنا يتحقر علينا ويترخص علينا. ما كان نحن حقنا عند الله، لا كاين شي حق يعطيوها لنا، ما كاين شي، حقنا عند الله. حنا الحمد لله حنا اولاد الوطن كاملين. ديالك هذه، أرض. هذه الارض اختي، وانا كنت في الدار ديالي. بالورق رافعي. ديالها وكلش ديالها. بالورق ديالها شاريها اختي، حنا كاملين عم شاريين. ومشات عملت اجراءات دار الرخصة ديالها. مشات ودفعات وعطونا النمره، شنو الرخصه، وان ما عطوها كاين لناش. شي واحد بنى هنا بحالها هي وخلاو يبنيو، هي جربوا لها كاين؟ ما عرفاش انا. حنا هدايا بنا بلا رخصه. وبالحق هدايا بني بالرخصه. هذه كنا عام عامله الرخصه. بالحق انا ما تنشكاش له جاي يطيح لي. طيح ماشي شغلي انا فيه، ما يجيش يضرب علينا، ما يهجمش علينا ويجي يضربنا. وسط الدار. في وسط الدار ديالي. يلا شوفوا لي الباب ديالي. كيشوف بان وصوروا. صف الدار وهو احنا داخل. غنهضروا معاه، قالنا نمشي للدين يماكم. هايدا. هايتا. لا مشوا.